السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي ننستالو لي بروغرام اللي غادي نخدمو بهم. اول حاجه غادي ننستالوها اللي هي جي صح. باه نديرو هذه الخدمه روحو جوجل، كتبوا جي ويت، بعد نروحو للسيت الاول. غادي من بعد كده نحطها في الديسكريبسيون. نهودو تحت هنايا عندنا لي سيستيم ديكسبلوطاسيون كاع اللي كاينين، حنا نخيرو اللي عندنا. مادام عندنا 64 خيرو جي 64، ديرو اكسبت، بعد كده نديرو داونلود. غادي يولي هنا يطلع. غادي نحبسه باسكو ديجا راني مطلعه من قبل هنا. نروحو لهنايا وراني مطلعو انا عندي لهنايا انستالوه كوم نيمبورت بروغرام. سي بون. حاجه زوجه كيما خبرتكم، غادي نخدمو يا بالنت بينز يا بالانتيليج يا بالاكليس. كيما انا نخدم بالانتيليج. كي نبغوا نطلعوا الانتيليج غادي نروحوا لجوجل، نكتبوا انتيليج ايدي، نروحوا للسيت الاول وكلهنا نديرو تيليشارج. قراو شويه صح. لهنايا راه عندنا زوج، عندنا الالتيميت والكوميونيتي. نروحو نتيليشارجيو الكوميونيتي باسكو كون نشوفو لهنايا راه غراتوي و اوبن سورس. غادي نديرو تيليشارجي، ومن بعد كينا غادي نحبسوه باسكو ديجا راني مطلع. نانستالوه كوم نيمبورت بروغرام، ما فيش بروبليم ولا اشكال صح. غادي نطلعوه بالخف. هكا راه يطلع. قراو له. غادي البروغرام تاعنا يطلع كيما هكا. وهكا نكونوا كملنا لي بروغرام اللي غادي نخدموا بهم في هذه الفورماسيون. تلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. الى ذلك الوقت استودعكم الله، فدمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.